بحياتك كلها هم سامع واحد يجاوبك هالشكل؟ اسمع، اذا الله سبحانه وتعالى بلاك باي بلاء، الله يبعد البلاءات عنكم، اذا الله سبحانه وتعالى بلاك باي بلاء وتريد تعرف هذا البلاء مدته قصيرة لو طويلة، شلون تعرفها؟ هو بعد بلاء من الله سبحانه وتعالى والله العالم، صح، الله العالم، ولكن لا تنسى احنا عندنا اهل البيت عليهم السلام، احنا عندنا الامام الصادق عليه السلام. اليمتى الامام الصادق سالناه وقال ما ادري؟ اليمتى الامام الصادق عليه السلام خلى شيء ما قاله؟ تعال اسمع وياي. الامام الصادق عليه السلام يقول تردون تعرفون مدة البلاء مالتكم قصيرة لو طويلة؟ يريد نعرف، تعال اسمع وياي. قال أبو عبد الله عليه السلام: هل تعرفون طول البلاء من قصره؟ مثل ما قلنا مدته طويلة لو قصيرة. قيل لا، طبعا يقولوا لا، قيل لا. قال: إذا، ركز وياي، إذا ألهم أحدكم الدعاء عند البلاء فاعلموا أن البلاء قصير. يعني بعبارة أوضح، إذا أنت الله سبحانه وتعالى مبتليك بفد بلاء، مرض، زايدة، ناقصة، صار عندك بلاء، يعني بلاء بصورة عامة، مشكلة، هم، أي شيء، وتريد تعرف هذا البلاء مدته طويلة لو قصيرة، إذا بهذا الوضع، بهذا الوقت اللي أنت حال بيك البلاء، صار ببالك أنه خل أطلب من الله سبحانه وتعالى، معناتها البلاء مدته قصيرة. ليش؟